نقترح لكم طنجيه بالشامبينيون بالفطر ديال الشيف هند الديساوي اللي كنوجه تحيه كبيره دائما. بالنسبه لهذا الاقتراح ديال الطنجيه غادي نحتاجوا في المقادير 2 كيلو ديال الملج، يعني الطريفات يكونوا مزيانين من جهه ديال الملج كيكونوا يعني ممتازين. بالنسبه لهاد الاقتراحات ديال يعني طاجين ديال اللحم اولا الطنجيه، معلقه ديال السمن تكون كبيره، 2 المعالق كبار ديال الكمون، وكيف ما نصحتنا هند الديساوي على اساس انه الكمون يكون مطحون يعني في الوقيته ديالو من الاحسن، يعني قد ما طحنا هذيك الساعه وطيبنا بها الطنجيه قد ما كيبقى المذاق ديال الكمون غالب فيها وكتعطي واحد المذاق مختلف. شويه ديال الابزار، حامضه مصيره تكون حايله، كركوبه ديال الثومه يعني صاينه، كركوبه كامله صاينه. ودائما نختاروا ملي كنتكلموا على الثومه الا سمحتوا دائما اختاروا الثومه اللي كتكون مزيانه، اللي كتكون حمراء بلديه، ما تاخذوش هذيك البيضه. وحتى لو كان شفتوها مثلا هي بيضه حاولوا انكم تحلوها بيديكم وتشوفوا واش الدخلاني ديالها ثومه بلديه، يعني اللون ديالها احمر كيف ما تعودنا عليها، لانه كاين دابا انواع واحد النوع ديال الثومه اللي يعني ما عرفتش المصدر ديالو ولكن راه ما فيه لا مذاق لا والو، كيجي باسل ودغيا يعني كتصوف دغيا كتخسر، في حين انه الثومه يعني البلديه ديالنا كتبقى يعني مده وبالعكس يعني كتبقى مزيانه وصحيه اكثر لانه كتبقى محافظه على ديك الفعاليه ديالها. فدائما ناخذوا الثومه اللي كتكون حمراء بلديه. قلنا كركوبه كامله زائد 4 ديال الدريسات ديال الثومه اللي هما محيده لهم القشره، يعني كركوبه كامله ديال الثومه وعاد 4 دريسات 4 دريوسات ديال الثومه اللي غادي نحيدوا لهم القشره ديالهم منقيين. شويه ديال الزعفران شعره، زعفران الحر، نص كاس ديال زيت الزيتون زيت البلديه، نص كاس صغير ديال الماء. غادي نحتاجوا حك ديال الشامبينيون ونختاروا داك الحك ديال الشامبينيون اللي متوسط في الحجم ديالو، ماشي داك الحك الصغيور، بما انه غادي نخضروا به يعني هاد الطنجيه يعني كفايه غير اللحم وفيها الشامبينيون. نختاروا هذاك الحك اللي تيكون متوسط يعني غادي الكبير، ولا ناخذوا 2 حكاك ديال الشامبينيون يعني على ميزاننا. يعني هادو هما المقادير، وكطيب على الفخر يعني في المجمر على الفخر كتجي ممتازه. واكيد على انه الشهيوات ديال عيد الاضحى كنا كنبغيو اننا نديروا استثناء ونطيبوهم يعني على الفخر في كل وقت، وكنحاولوا دائما كنشوفوا اما هو ملي جا دابا العيد مع العطله الصيفيه كان الوقت الكافي انه الواحد يطيب على الفخر، ولكن في الاوقات اللي كيكون الواحد صافي رجع يعني الوليدات المدرسه رجعوا مثلا يعني كلشي رجع للخدمه، فنحاولوا نختاروا الوقيتات اللي كيكون كلشي جالس في الدار مثلا السبت ولا الحد يعني في الويكاند، ونديروا شهيوه في الاسبوع اللي كتكون يعني طيبه على حقها وطريقها، وفي نفس الوقت طيبه بالمهال ومشربه يعني بدوك العطريه، وفي نفس الوقت يعني نحيدوا من الكوكوط يعني مره نطيبوا الشهيوات ديالنا في الفخر. وبالنسبه لهذا الاقتراح ديال الطنجيه بالشامبينيون قلنا غادي نعاود المقادير 2 كيلو ديال الملج، معلقه كبيره ديال السمن، 2 المعالق كبار ديال الكمون مطحون يعني في البلاصه ديالو باش يبقى ملسم بهذاك المذاق ديال الكمون في هذه الطنجيه، شويه ديال الابزار، حامضه مصيره تكون حايله يعني قديمه يعني كتكون ماشي جديد، هذاك الحامض مصير كيكون حايل بحال السمن الحايل، قد ما هذاك السمن اولا ديك الحامضه مصيره يعني كتكون يعني ترقدات بزاف واحد المده قد ما كتكون حايله وكيكون المذاق ديالها زوين. كركوبه قلنا ديال الثومه كامله صاينه يعني كركوبه بالقشره ديالها بكل شيء، نختاروا غير كركوبه ديال الثومه بلديه مزيانه وكنحتفظوا بها، وكناخذوا من غير ديك الكركوبه كنزيدوا واحد 4 دريسات ديال الثومه يكونوا منقيين بلا قشره، شويه من الزعفران الحر زعفران شعره، نص كاس ديال زيت الزيتون زيت البلديه، نص كاس صغير ديال الماء، وحك ديال الشامبينيون. قلنا بما انه غادي نخضروا بداك الشامبينيون نختاروا الحك المتوسط اولا 2 حكاك ديال الشامبينيون. بالنسبه للطريقه سهله، غادي نخلطوا المقادير كامله الا داك الشامبينيون لانه غادي نخليوه حتى الاخر حتى كيطيب لنا اللحم، يعني كنحسوا به طاب لانه داك الشامبينيون اصلا مرقد واجد يعني طايب، غادي نديرو غير في الاخر غادي غير يعني يذوق شويه العافيه باش يعني صافي كيتخلط مع ديك المريقه مع هذيك الطنجيه. يعني غادي نخلطوا في هاد الطنجيه غادي نخلطوا داك 2 كيلو ديال اللحم الملج مع معلقه ديال السمن مع 2 معالق كبار ديال الكمون طري يعني مطحون في البلاصه ديالو مع شويه ديال الابزار مع حامضه مصيره حايله مع كركوبه ديال الثومه اللي هي صحيحه، كركوبه ديال الثومه مع 4 دريسات ديال الثومه منقيين من غير هذيك الكركوبه، مع شويه ديال الزعفران الحر مع نص كاس ديال زيت الزيتون زيت البلديه ونص كاس صغير ديال الماء. كنخلطوا هاد المقادير كلها مع بعضياتهم وكنديروها يعني في يعني الى عندنا ديك القلوشه ديال اللي كنديروا فيها الطنجيه غادي تكون احسن، ما كانش راه حنا غادي نديروها
يعني في اي حاجه ديال الطين سواء طاجين. هو هذه طنجيه بالشامبينيون، هاد الطنجيه بالاقتراح ديال الشيف هنديساوي راها طنجيه يعني طابت يعني في ديك القلوشه ديال اللي كنطيبوا فيها الطنجيه، وفي نفس الوقت طابت على الفخر على المهال يعني لحقه وطريقها. الا ما عندناش هذيك قلوشه مثلا وهي انا كتباع يعني موجوده، وكاين الصغيره ديالها وكاين الكبيره ديالها، ممكن على انه ناخذ وحده متوسطه في الحجم ديالها ونخليوها يعني بلاصتها في الكوزينه. وملي نتشهاو مثلا الطنجيه سواء ديال اللحم يعني الطنجيه المراكشيه او لا اي انواع ديال الطنجيه دابا تبارك الله اللي ولاو يعني بمذاقات مختلفه، ديك الساعه كنخرجوها وكنطيبوا فيها هذا الاقتراح ديال الطنجيه. ملي كنخلطوا هذه المقادير كلها قلنا من غير الشامبينيون من غير داك الفطر صافي كنخليو كلشي كيطيب يعني على الفخر تقريبا واحد 3 حتى ل 4 ديال الساعات على حسب 2 كيلو ديال الملج بالنسبه لها الطنجيه تقريبا طاب في 4 ديال الساعات، لانه كيكون يعني على المهل يعني الفخر مصايب مزيان وطيب يعني في مجمر، ويعني على المهل كيف ما قلنا كيطيب يعني في الوقت ديالو باش كيطيب داك اللحم وكيتشرب ديك العطريه. ومن بعد ملي كنشوفوا على انه صافي اللحم طاب ديك الساعه كناخذوا داك الشامبينيون وكنصفيو من هذاك الماء ديالو، لانه كتكون فيه مواد كنشلوه كنصفيو مزيان من الماء وكنديروه على هذيك الطنجيه وكنخلطو كنحركو يعني كنحركو غير من يدي ما كنحركوش بالمعلقه ولا كنخشيو فيها شي حاجه، غير يعني في داك الايد ديال القلوشه ديال الطنجيه هي اللي كنبقاو نحركو باش هذاك الشامبينيون كيتشرب هذاك المذاقات ديال كل هاد العطريه اللي درنا، فكتجي لذيذه بزاف وممتازه. واللي ما عندوش يعني مثلا هاد الطنجيه يحاول انه نفس المقادير نفس الطريقه، اما يديرها في الكوكوط اما يديرها على شكل طاجين يعني على الفخر، فكتجي لذيذه ممتازه بزاف بهذاك المذاق ديال هاد العطريه كامله مع داك الملج مع هذاك الفطر الشامبينيون. واكيد على انه كل السيدات تبارك الله في العطريه كيف ما قالت لنا الشيف هنديساوي على اساس انه 2 معلقات في هاد الطنجيه ديال الكمون يكون مطحون في البلاصه ديالو، لانه الكمون قد ما استعملناه هو طري قد ما يعني كيبقى الفائده ديالو، وحتى الريحه والمذاق ديالو كتكون غالبه في هذاك الاقتراح اللي درنا. وكنعرفوا على انه المشاوي من خلال يعني عيد الاضحى كنركزوا بزاف على الكمون لانه هو صحي ومزيان بالنسبه للناس اللي عندهم جهاز هضمي يعني مشاكل فيه لانه كيسهل عمليه ديال الهضم، وداكشي علاش دائما كنديروه كاضافه مع هذاك اللحم اولا مع هذاك المشاوي. فحاولوا انه السيدات اللي كنعرفوا انه كنشريو العطريه من قبل كنوجدوها دائما بالنسبه للعطريه راه حتى هي كتلعب واحد الدور مهم، على اساس انه كاين بعض السيدات اللي كياخذوها مثلا واجده ولكن اختاروا دائما نشوفوا العطار اللي حنا كنتعاملوا معاه دائما اللي عنده عطريه اللي هي صاينه. يعني كاين بعض النوبات كنمشيو عند العطار مثلا مع الوقفه كنشموا لي بزار كنعطسوا يعني كنشموا الكمون كنحسوا به انه طري، وكنوقفوا عند شي عطار مثلا اللي عنده مثلا كل شيء داكشي عطريه ولكن ملي كنحسوا بها انها بحال بارده يعني بحال ما فيهاش هذيك النكهه ديالها اولا فيها المذاق، وبالتالي ملي غادي نشريوها غادي نجيبوها راه ما غاتعطيش الفعاليه ديالها. بزاف السيدات بعد النوبات كتقول لك درت كل شيء مثلا كيف ما مثلا ولكن ما كنحش انه داك الطاجين جا بنين جا لذيذ. راه حتى العطريه كتلعب واحد الدور بحال كيف ما غنشريو اللحم طري وخضره طريه كيف ما غادي ناخذوا مثلا يعني العطريه حتى هي تكون طريه وتبارك الله. يعني كل شيء دابا سهل لانه قبل كنمشيو عند العطار وكنكونوا معاه وكنقيو راه بزاف يعني الا مشينا مثلا البلايص اللي كيبيعوا فيهم العطريه راه معروفه مثلا بحال دابا حنا في الدار البيضاء مثلا الا قلنا ضرب السلطان مثلا ولا غيره راه يعني عندنا واحد الا بغينا نقولوا واحد القاعده اللي هي عاديه وزوينه واساسيه في نفس الوقت. وملي كنبغيو نشريو العطريه راه كيكون عندهم غربال كاين بعض السيدات اللي تبارك الله كيديو معاهم داك التوصيل الابيض لانه هو اللي كيبين. وملي كناخذوا البزار الابيض البزار الكحل كناخذوا سكينجبير طري خركوم عرك هادو كلهم كيكونوا يعني كبار يعني سهل انه دغيا كيتنقى عند العطار كيتنقى مثلا وكنعطيوه وكنختاروا ديك الساعه رابعه ولا نص كيلو ولا مثلا 10 دراهم ولا 20 درهم على حسب ولا رابعه صغيره وكنجيبوا عندنا القرفه كذلك بنفس الطريقه كنقيوها عنده كيطحنها لينا يعني كيبقاو غير مثلا التحميره اللي كنشوفوا الجوده ديالها واش يعني ما مغشوشه ما والو لانه حتى هي ملي كتكون مغشوشه كتجيب الحرقه يعني في البلاصه لانه كيكونوا مخلطين فيها مواد اخرين. وفي نفس الوقت هاد العطريه ملي كنطحنوها عند العطار يعني وحنا حاضرين ما خديناهاش وهي واجده اولا عند عطار اللي هو كنتعاملوا معاه وعارفينه انه كينقي مزيان وكيطحن داك الشيء يعني مزيان راه كنجيبوها وكنطيبوا بها راه كاين واحد المذاق يعني مختلف وكنحسوا على انه فعلا العطريه حتى هي مساعدانا لانه كتكون البنه في اليدين
وكتكون حتى في داكشي الجوده اللي داكشي اللي كنستعملوا فيه. ودائما ملي نجيبوا مثلا العطريه ما غاديش نطحنوا مثلا نص كيلو كامل، يعني ناخذوا بحال دابا ناخذوا مثلا خدينا رابعه صغيره اولا رابعه مثلا اللي غادي نستعملوها في الوقيته ديال العيد، كيكون تبارك الله اقبال على العطريه كنطيبوا بها بزاف وما كنطحنوهاش كامله، يعني كنخليو ناخذوا الخرقوم يعني عرك يعني صاين، ناخذوا مثلا سكينجبير حتى هو صاين، ناخذوا مثلا البزار الابيض والبزار الكحل مثلا حتى هما ونجيو للدار ونقيوهم، هذاك اللي طحنا عند العطار بوحدو كنجيبوا معنا واحد الكميه وكنخليوهم هما صاينين وكنطحنوا غير القياس ديالنا ديال السيمانه. مثلا دوزنا سيمانه عندنا عاوتاني داك السبت والحد مثلا عندنا بروغرام انه الحد في الصباح كنديروا مثلا شقه ديال الدار وكنشوفوا شنو ناقص وكنتغداو، ما فيها باس كيف ما غادي نقادوا المعدنوس ونقادوا النعناع ونقيو كلشي ونوجدوا كلشي على اساس ان شاء الله الاسبوع الجاي نحاولوا دائما ديك الساعه كنطحنوا شويه من الابزار الابيض شويه ديال الكمون حبوب يتنقى ويعني كنصهدوه شويه ومن بعد كنطحنوه باش دائما هذيك العطريه كنستافدوا منها وفي نفس الوقت كتبقى الطيبه ديالهم في هذه الاطباق اللي حنا كنديروا. ما كنطحنوش مثلا واحد الكميه وكتبقى مثلا طحنا نص كيلو ديال الخرقوم عرك وطحناه وخليناه وهو تبارك الله كاين اللي يقدر يشد لينا حتى 6 شهور الى طحنا كميه كبيره، ولكن في واحد الوقيته كيبدا يبرد ما كتبقاش القيمه ديالو، وخا نسدو عليه في قرعه ديال الدجاج من الاحسن ناخذوا القياس ديالنا ما نعكزوش مره في السيمانه، نصايبوا داك القياس ديال السيمانه ومن بعد السيمانه اللي موراها شويه شويه من الحاجه كتعطي حتى هي واحد النكهه الاطباق.